تخوم الأرض أربعة، شمالي جنوبي وشرقي وغربي، تطل على ربى التاريخ من مروي وتهجع عند أم درمان. ومن حفظ الأمانة غير خير السمر من بلدي، ومن قد أشعل النيران للقرآن ما انطفأت مدى الأزمان، ولما تنطفئ للآن أما نبئت عن شيكان، وعن شرف له تقع النساء البحر لم يعرفن عيش هوان. فأهلي منهم الأقباط والأحباش، وأهل الترك والأعراب واليونان، بجاوي ونوبي زغاوي زبيدي رشيدي رزيقي مسيري معلاوي ودنكاوي وفراوي وتاماوي ونوباوي بنو عمران والقرعان. شراكسة سلاجقة جعافرة مغاربة وبرنو أهلنا الهوسى، وكل مظاهر الإنسان من الأعراق والألوان كل لسان. فلا تعجب إذا ما قلت إن الكون كل الكون في السودان، ألم أخبرك قبل الآن؟ حدود الحسن أعرفها، إذ الحسناء مزدلة رحيب التوب يسترها، يدللها يعرفها ويسري في لياليها ويعرج في معارجها. ترى الحناء سوداء على يدها تذكر أن ذي امرأة من الأبنوس ممطرة كيوم استوائي وفيها يلتقي حام الجمال بسامه شغفا كما في مجرن الخرطوم قد يتعانق النيلان. فلا تسأل من الحسناء هذه، بنت ملوك النيل، هذه ابنة السودان، ألم أخبرك؟